جواد بن عمودة. يا أخي ما اسمك؟ اسمي مهران بن محمد جاويد. يا أخي ما اسم أستاذك؟ اسم أستاذي القارئ حسين شاه محمد رشيد. يا أخي أين تتعلم؟ أتعلم في مدرسة البيت السلام. أحسن أحسن ما شاء الله. يا أخي لم أتعلم لغة العربية؟ لأنها لغة أهل الجنة، وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. يا أخي أريد أن أسمع فضيلة العربية في العرب. قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: لا يقرأ القرآن إلا عالما في لغة العربي. حفظ اللغات علينا فرض كفرض الصلاة، فليس يثبت دين إلا بحفظ اللغات. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أحب العرب لي ثلاث: الأول لأني عربي، والثاني والقرآن عربي، الثالث ولسان أهل الجنة عربي. أحسن يا أخي ما شاء الله. اللهم بارك في عمرك. آمين ثم آمين. ډېر اوچاتم کاری حسین شادي مهنت رنگی راوړې دا ښکلې ښکلې بیت السلام مدرسه